كي دايرين مع الصحه هانيين؟ الحمد لله على هاد امطار الخير اللي صبات عندنا. حنا هنايا عندنا غير البرد باقي ما تحركش الشتيوه، صبات غير واحد النهار بالتروبات ومشات في حالاتها. المهم طلينا عليكم اليوم، اختكم ربيعه غادي تشارك معكم واحد الروسيطه فرنسيه بالروز انتغرال، الروز اللي داير بحال الزرع. هاد الباكيه هادي عندنا حنا هنايا كانوا كيبيعوها في كرتونه، عييت ما نقلب عليها ما بدلوا ليها لومبالاج. هو هاد الشكل هذا هو الروز انتغرال. غادي نطيبوه مع الروز مع ستيك هذا بالفرماج الزرق، كيقولوا الفرماج الزرق ولكن بالفرنسي كيقولوا له روكفور. هاد الفرماج روكفور فوارتي مجهد بزاف ولكن كيقتل هاد اللحم. هاد الروسيطه هادي كيصرعها. المهم على بركه الله عندنا هنايا غادي نحتاج في الطنجره زيت البلديه، نديرو الزيت البلديه، نجهد واحد نص كاس ديال الزيت البلديه. غادي نديرو البصله، عندي هنا بصله وحده قطعتها. الثومه ما غاديش نحكها، الثومه غادي نقطعها طريفات دوائر، غنقطعوها دواور هكايا ما غاديش تحك، نقطعوها دواور. غير الملحه والسكينجبير والثومه والبصله والزيت البلديه، لا غير في هاد الروسيطه هادي كتحتاج نيت تحميره نيت خرقوم. والو عندي هنايا خرقوم، عندي البزار هذا سكينجبير عرك ولا غادي نستعمل. هادو انايا ما كنرميهمش، كنديرهم في الشاي تنحطهم هنايا من بعد نحتاجهم. كنضيع حتى حاجه ما كتضيع عندنا، لان في الطياب ما نحتاجش الجلده، ولكن في داك الشاي اللي كنشرب تنديرو فيه. كديروا صاحبتي الطنجاويه مع الحامض تيهضم مزيان. كناخذوا الحكاكه رقيقه، عرفتي علاش كنحتاج الحكاكه رقيقه؟ باش هاد الخيوط ما كيهبطوش هنايا، كيهبط غير داك اللب ديالو. وفي هاد البرد هادي هاد الروسيطه صحيه، صدقوني غادي تجربوها غادي تعجبكم. شي عجبت لكم الحكاكه رقيقه؟ هبط الشت هذا والخيط ها هو يبقى هنا. بسم الله نشعل البوطه. هنا خصو يتقلى مزيان هادشي. خليوها تقلى مزيان ومن بعد عاد نستعملو هاد الرز. ما كنفزقوه ما والو لان اصلا راه هو ينقي. غادي نديرو غير في واحد الجبانه وصلوا قدامكم. نديرو هنايا غير نشلو شويه الماء وصافي. هو غسلناه ملي يتقلى هانتوما معاه. بعد ما تقلات لينا البصله خلينا نزلات مزيان. هانتوما على هاد الطريقه هادي كنا الصوره تكون واضحه لكم. ما كيبانليش واش كتشوفوا. شوف هكا الغدا تكون محمر غلطه بيضه هكايا ولكن راها مقليه. شتي غادي ندير على هذاك الرز ونوجد الماء سخون قياسكم قياس وليداتكم اش غديروا عاد، لان راه خايبقى اللاغد اللي كيزيان.
صراحه المذاق ما نقولكمش، ولا انا بعدا كيعجبني. حتى كنحركو ندخلو في ديك البصيله عاد كنديرو لها سخون هكايا. كلشي كيعرف يطيب في دارو، ولكن كنشاركو معكم هادشي اللي كنعرفو. كندير الماء حتى نتغطى عليه، لا غير هو دغيا كيوجد. هداكشي علاش انا وجدتو هو الاول، نسد عليه الكوكوط ونحسب له متراس هو كيطيب. حنايا غادي نوجدو الحيمه ديالنا. الله اكبر يا الله. غادي نشعل على المقله. يسخن يجي فين يسخن هذاك ويجي ويطيب الرز. تبرد اتاي يكون عامل مضطر باش ندير الخضره. ايوا هادشي اللي كاين. هو دابا الزيت هذا المقله كتسخن، نركب عندها تشوفوا مزيان كما كيبان لكم. هادي القيمه ديالنا ها هو كيطيب. هذا هي كتطيب. راني درت الملحه قبيله كتحطها حدايا باش ما ننساش. غندير هنايا الزبده واحد المعلقه كبيره. ضروري هذاك اللحم كيطيب غير في الزبده باش ما يجيش طابط في المياهات ديالته. هاك جوج معالق كبار ديال الزبده. اللحم ديالنا ما درتش له العطريه حتى يترخى. اللحم كناخدو داك السكالوب ستيك رقيق شي ها كنقطعوه على هذا الشكل هذا. اللي بغا يدير الشامبينيون معاه يديرو، ولكن انا مبغيتش نديروه. الانسان دائما يقلب اللي كاين. عندي شامبينيون ولكن هذا كيتوتا معاه الشامبينيون الطري نسيتو حتى سخرت ونسيتو. ونخليه هنا يدير وديك الساعه كملنا. دابا يمين اللحم ها هو يطرخى. ناخذو الغوكفو غنحلوه. غادي ناخذ كبشاره. هو السر ديالو انه يطيب فيه، ماشي تا طيب اللحم عاد ديري في لاصوص، لا خاصو يطيب فيه. لا على ريحه ريحتو تجنن. شحال راني صاريين انا بعدا من العشاق ديال هاد الرصيده. دابا غادي ندير هاد البزار هذا المخلط. وغادي نديرو الملحه. العافيه راه مجهده عليه، راه ماشي هاد الماء اللي طلق الماء ديال اللحم. شتي داكشي علاش عاد درت له الملح اللي قامه. حنا غرض بينا ديك لاصوص الصلصه هي اللي بغينا. صافي نخليو هكايا يطيب. ملي قرب يطيب غادي ندير شويه ديال الناطه ديال الكوزينه، القشده الطريه ديال الطبخ.
صافي. وديك الساعات نقدم لكم الطبق النهائي ونوريتكم الطريقه ديال الطبخ ديالو مع الغوكفور شحال خصنا نديرو. الغوكفور هانتوما عقلوا عليه هنا هذه هي القرعه ديالتها، عقلوا عليها. حنا في ميركادونا كيدير اورو صافي. وهو ديك الساعات ديروه مع هاد الطريقه هذه ونتلاقاو في الطبق النهائي. هذا هو البلاطو ديالنا النهائي. كتجي اللحيمه هكايا روعه، كيجي داك الرز مفرز ما كاينش ليدان ما والو، مع دخيرات بلادي هنايا ديال اسبانيا. الميريا عندنا معروفه بمطيشه. كنهدي لكم هاد الطبق النهائي مع هاد الخيرات. مطيشه روعه عندنا دابا موجوده. منظرين باقي عاد جابوه جديد دابا يا راجلي من البويبلو. والرز ها هو كيجي هذا البلاطو النهائي. وهانتوما شو كيجي مفرز، ما كيبقاش هكاك ثقيل، حبه حبه مفرز. هانتوما شو كيجي على مزيناتو، روعه روعه. نتمنى تجربوا هذا الطبق هذا ويزيد يعجبكم ويعجب وليداتكم. صدقوني ملي كيطيب داك الفرomاج ما كيبقاش المذاق ديالو بحال شكل السمن. هو الريحه ديالو بحال السمن، ولكن الصابور ديالو ما نقولكمش لا يقاوم. بالنسبه لي انا هاد الروسيطه روعه كتعجبني. نتمنى تجربوها تاكلوها مع وليداتكم بالصحه والهنا. خصكم ربيعه مغربيه المهجر. نتمنوا تزورونا وتشجعونا باش نزيدوا القدام. وليلتكم سعيده. شكرا على المشاهده. لايك مغربيه المهجر. بالتوفيق ان شاء الله للجميع.